الإمام الصادق شو يقول؟ يقول واحد من أصحابه، يقول شيعتنا منا، من عندنا، شيعتنا من عندنا. مضمون الرواية: ولولا، شوف، وما ينزل علينا وما ينزل عليهم من حزن، خاف يصيبهم حزن، فهو يتسرب منا، من عندنا، وما يصيبهم من فرح فهو يتسرب منا، ولولا أنهم يقترفون المعاصي، لو ما الحكاية، لو ما يرتكبون المعاصي، ولولا أنهم يرتكبون المعاصي لرأوا الملكوت. مضمون الرواية، لو ما شوية عندهم ذنوب وخطأ، لا، إن شاء الله قبل فتح لهم الباب. ليش؟ لأن من الطينة هذا ما يتعب روحه، بس يطب الطريق ياخذ له 6 اشهر طق. ليش؟ لأن خلاص هو من الأصل مخلوق من هناك. فشوف مرات اكو نفس بيها ريحتهم بس تحن للمن؟ للغلط. هاي هنا اكو خلل بالمنظومه عنده. يعني شلون؟ يعني مولانا يبكي على الحسين، يبكي نفس العين اللي تبكي على الحسين يباوع بها الحرام، نفس العين، نفس العين اللي يجي للمجلس ويبكي على الحسين، هاي العين نفسها تروح تباوع على الحرام.